بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا وأعتدنا بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين
ويطهركم تطهيرا وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي إن بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها رفع سمكها فسواها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها